هذا والله ما على بالي واش هي الحاجة دي، الوزوازه واش هي؟ معليش تفهمني. هذه فيها 40 عشبة. فيها 40 عشبه. تاع السواق ما تدريش وين تسوق، ما تدريش وين تسوق. تبقى غير في واد سوف هذه. الواش مليحة هذه. غردايه، كان غردايه حاجة أخرى كما هي. هذه يا أخوي تخرج العرق، يشربونها كان يعرق. عشبة كل أشياء. لا، اعشاب تسمى طبيعيه. السلام عليكم الاعزاء، كيف راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير. bon، اليوم رانا فكرنا والسخانه في واد سوف راهي تقتل، بالك راهي واحد 32 ولا 33، صباح ربي جوية 7 هكذاك راهي السخانه تقتل. bon، راه دخلت تاع السوق هنا، سوق الاعشاش ولا سوق احمد ميلودي، ندخلوا ليه نديرو فيه جوله. خلوكم معنا خاوتنا حتى يخلص كامل الفيديو. انا هذا السوق بركا، راني نشوف اللي كاين حوانت مغلوقين، حوانت مفتوحين. تقريبا كاين حوانت مفتوحين وحوانت مغلوقين. وراني بكرت اليوم هنايا، بكرت على جال السخانه. واد سوف راهي معروفة بالسخانه في الصيف. السلام عليكم. خرجنا عند واحد، شوف لنا عصير شباب، شوف لنا عصير شباب. شينا fraise و mango banane. عطينا واحد على حسب قسطو. ممتاز. واحد على حسب قسطو. هذا وش فيه هذايا؟ بسم الله. بارك الله فيك. الناس نحبسنا نكون منه. تحت مع الحوانت اللي هنايا راهم هذا وين بداو يحلوا، راهم يصطادوا في السلعة تاعهم. السوق فارغ مازال. انا جيت بكري ولا؟ لا لا، ليا مثلا بعد العيد السوق ناقص. حابسه شوي الحالة، ربي يجيب الخير وخلاص. السوام خويا ملاح شوية، ملاح شوية السوام. لا لا، سوم مريق الخير. كيما هذا شحال منها هكذا؟ كيما البضاعة هذيك كانت modèle simple، هذا 95 وهذا دار 150. هذاك 150. كيما الشابوات هذو تاع نساء هذو؟ هذوك 85 وكاين 65. وهذا الشابو تاع الرجال هذوما؟ 19 عندي من 110 460. تسمى المشترك يجي لنا يصيبها على حسب دراهم. خويا بارك الله فيك، ربي يعاونك يا خويا. انا في السوق هاي الحاجة اللي تعجبني بزاف. هاي الحلوة تاع بكري كي كنا صغار. خويا الريحة جابتني لهنايا تاع les épices. لقوم يؤمنون. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. هذا القطران هذا. وهذه قربة صغيرة، شحال دير هذه؟ شحال دير هكذا الحاج؟ 300. 300. كان كبيرة وكان صغيرة. هذه ما وليناش نشوفوها دركا خلاص. ما تقاليد التأسيات الله أنا يرزقك. قاعد نتبعوا فيها. صح. تقاليد التأسيات قاعد نتبعوا فيها. من هو؟ الوزوازة هذا والله ما على بالي واش هي الحاجة ديال الوزوازة، واش هي؟ معليش تفهمني. هذه فيها 40 عشبه. فيها 40 عشبة. تعرف واحد ما يدوش وتشوف ما تلقاش بلاصة. تبقى غير في واد سوف هذه. الواش مليحة هذه. غردايه، كان غردايه حاجة اخرى كما هي. هذه يا اخوي باش تخرج العرق يشربونها كان يعرف عشبه كل اشياء. لا أعشاب إيه. تسمى طبيعية. السوق داخل راهو كبير، راهم مقسمينه كل جهة واش يبيعوا فيها. لا غير راني نشوف في روحي باللي بكرت اليوم، صح بكرت، بس الحوانت مازال ما حلوش. كون الجهة هذه اللي منا كاين وين يبيعوا électroménager، وكاين تاع الهواتف النقال والاكسسوارات. هذه الجهة اللي منها كامل. هذا ال rond-point هذا يعتبر ال rond-point تاع الملاح. حوانت مغلوقين، هذا وين بداو يفتحوا، هذا وين. لا غير راني نمشي ونخلص غير على الظل. كيما الدخلة هذه منا واسمها شارع تونس. محلات في واد سوف ما شاء الله، ولا غير ما شاء الله منظمين، وكل جهة واش يخدموا فيها. ثم السوق هذا راهم قاسمينه، كل جهة واش يخدموا فيها. بالنسبة للأسعار ما ذكرناش الأسعار، لكن اللي ما حبوش يقولوا لنا الأسعار رانا نصوروا direct ونديروا لكم جولة في السوق باش تشوفوا واش كاين فيه exactement، كاين في تاع فيه. كيما الجهة هذه اللي منا تاع الأفريشة، ال côté اللي قلنا غير الأفريشة، كاين côté واحد آخر دوك ندورو مع الزنقة اللي منا نصبو فيها ال meuble. والله غير يا خاوتي واد سوف شابة، رب الله يبارك. حتى الناس تاعها ناس محافظين ما شاء الله. وتشوفوا la preuve، واحد راه شايل تليفون راه يصور عادي، ما كان اللي يحوس عليك، ما كان اللي يخزر فيك، normal عادي. وماذا بكم اللي يحب يجي لواد سوف يكتشفها. Bon، كيما السوق هذا اللي كنت فيه درك انايا واسمه سوق الاعشاش، سوق احمد ميلودي، سوق الاعشاش. اللي يحب يجي لهنا ياخذ هذا السوق. وراني درت لكم فيديو déjà من قبل تاع سوق ليبيا ثاني، مليح واحد يكتشفو. ومازال كاين سوق واحد اخر يفتح بالجمعة مع الصباح، هذاك ثاني دوك نزيدو نصوروه باذن الله تعالى. المهم خاوتنا، لحقنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم الجولة هذه. نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات واحدة اخرى. خاوتنا، ما تنساوناش اشتراك، ديروا لنا تعليق ايجابي، ديروا لنا commentaire شباب، وديروا لنا j'aime هذا la vidéo، ونتلاقاو كي العادة في فيديوهات واحدة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم خاوتنا.